غادي نشارك معكم اليوم واحد الخيار اللي كيبغيو جميع المسافرين، واللي هو خيار ال center. كيف ما كتعرفوا كاع المسافرين، تقريبا فيما كيبغيو يمشيو لشي مدينة جديده، دائما كيبغيو يمشيو للمركز ديال المدينه. جميع المسافرين كيبغيو السهولة في التنقل، يعني فاش كتسافر لشي مدينة كتبغي تمشي تشوف المعالم السياحية ديال هذيك المدينه. وبالتالي باش نسهلوا عليك هذا الاختيار، ف Ultra House فكرات في هذا النوع من المسافرين. فالفكرة بسيطة وواضحه، كتب غير المدينة في ال search اللي باغي تزورها، اختار تواريخ check-in و check-out، من بعد سير ال categories وكليكي على ال center. غادي يطلعوا لك جميع الاقامات اللي كاينين في ال centre ديال المدينة اللي اختاريتي نتايا. هادشي كيعطي واحد الحلول اللي كثيرة بزاف، ما كتبقاش كتشوف ال listing فيهم بعيدة على ال centre ديال المدينة بالقد والقد ديال الدقائق. هاد الخاصية هذه مثاليه للناس اللي باغي يشوفوا المعالم ديال اي مدينة باغي يمشيو ليها. فقط ب click وحده كتخليك انك تحيد عليك بزاف ديال المشاكل وكتخليك تدخل في الاجواء ديال المدينة اللي سافرتي ليها. ف Ultra House دائما كتعاونك باش تختار الموقع باش تعيش التجربه. كيف ديما كنقول باللي Ultra House هي الشريك المناسب ديال اي مسافر كيف ما كان نوعه، لانها كتضمن لك السفر ديالك يدوز سلس في المكان المناسب مع الشخص المناسب في الوقت المناسب.